السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنشوفو واحد الدرس جديد اللي سميتو الدوال التألفية أو لي فونكسيون أفين. أولا نديرو تعريف، نعرف التعريف باش نعرفو شناهي هاد الدالة التألفية، وعلاش سميناها دالة تألفية. دونك الدالة التألفية هي الدالة التي تكتب بالشكل التالي: f de x تساوي ax plus b. f de x تساوي ax plus b. En français, est une fonction affine f est une fonction qui a un nombre x associé le nombre x. دونك هاد اف دو اكس، الدالة التألفية عندها الكتابة وأيضا عندها الكتابة f x associé à x plus b. غنشوفو شنو هو هاد a وشنو هو هاد b. دونك a يسمى معامل موجه اللي كنا سميناه في الحصة اللي فاتت coefficient directeur b يسمى، هذا هو اللي جديد، يسمى الأرتوب عند الأصل. فرنسية l'ordonnée à l'origine. نديرو واحد المثال صافي. دوك نديرو واحد المثال باش نفهمو مزيان شنو هي الدالة او اكزامبل. لتكن f دالة معرفة بما يلي: f 2x plus 5. دونك لي كيستيون انا غنقول بالعربيه وبالنسبه ديال الفرنسيه يسمعوا. اولا، ما هي طبيعه الداله؟ فرنسيه كاين لا ناتور دو اف، انا كاع نكتبها كيلي لا ناتور دو اف. اثنان، احسب صورة ناقص 3 للدالة f. فرنسية calculer l'image de moins 3 par la fonction par f. دونك غادي نجي للسؤال الثالث ولا من بعد نجاوبو على هذا بعدا صافي. دونك طبيعة الدالة، الجواب ندوي على الجواب. أولا، طبيعة الدالة بطبيعة الحال هي دالة تألفية. دونك لا ناتور
de la fonction f est une fonction affine. Ça fait. Donc, l'image, أو نحسب الصورة. Donc, on a أو لدينا f tend vers x plus 2. اش كاين؟ دوك الكتابة كتعني أن f de x est égal 2x plus 5 plus plus 5. إذا غادي نحسب الصورة ديال ناقص 3 أولا ليماج ديالها، يكفي نعوض x بناقص 3 اللي هي 2 fois moins 3 plus 5. Donc f moins 3 هي ناقص 6 plus 5. Donc f ديال moins 3 كتساوي ناقص 1. صحيح؟ عفوا ناقص 1. نزيد واحد السؤال 3 اللي كيقول حدد العدد الذي صورته ناقص صورته صورته 2 بالدالة f. بالفرنسية préciser ou bien déterminer l'antécédent de 2 par la fonction f. Ça veut dire أو الإجابة ديال هذا شنو كتعني ما هو العدد الذي حسبت الصورة ديالو بحال ناقص 3 وعطاني الريزلتا كتساوي ناقص 2. دوك الكتابة كتعني أن f de x كتساوي 2. عندي f de x est égal قلنا 2x plus 5. هاهي f de x كتساوي 2x plus 5. دوك غادي نرومبلاسيها هنا كتولي هي 2x plus 5 كتساوي 2 وغادي نجبد x. دونك هي 2x est égal à 2 moins 5 اللي هي 2x est égal à moins 3. donc x هي moins 3 sur 2. إذا هذا فيما يخص التعريف ديال الدالة f أو الدالة التألفية. جست واحد الملاحظة أو ملاحظات فرنسية مارك. دونك إذا كانت b تساوي صفر أو إذا كان b يساوي صفر يعني أن f de x غتكتب بالطريقة ax زائد b راه كيساوي صفر. دونك هادي فاش كتفكركم إذا f دالة فهاد الحالة غتولي دالة خطية وكدوز من لوريجين. واحد الحاجة نسيت ما قلتهاش، فونكسيون افين نو باس با بار لوريجين، ما كدوش من اصل المعنى. حنا غنشوفوها في لا ريبريزونطاسيون غرافيك. دونك ترجم سي b égale 0 alors f de x est égal à x. في هاد لو كاج قلنا f est une fonction linéaire. une fonction linéaire. هذا فيما يخص الملاحظة الأولى. الملاحظة الثانية إذا كان أو إذا كان أحسن إذا كان a يساوي صفر
يعني الدالة غتولي كتكتب بهاد الطريقة اف دو اكس كتساوي ب. علاش؟ حيت اصلا الدالة قلنا كتكتب زائد ب هنا، وهاديك ب كان زيرو. دابا في هاد الحالة غنعتبرو هذا كيساوي زيرو، زيرو في صفر مشات بقات اف دو اكس كتساوي ب. اذا اف هي ثابتة، واحد العدد اللي هو ثابت، تقدر تكون اف جوج كتساوي. دونك سي ا ايكال زيرو، دونك f de x est égal à b. Dans ce cas, on voit f est une fonction constante. هذا فيما يخص لي غومارك. دوك غنتكلموا الان على التمثيل المبياني ديال الداله الخطيه. دوك التمثيل المبياني للداله، عفوا ماشي الداله الخطيه، الداله تاع لو فيها. دوك غنديروا واحد انتروديكسيون ولا واحد النشاط. دوك لتكون اف داله تألفية، حيث هاد اف دو اكس كتكتب بهاد الطريقة اللي هي ا اكس زائد بي، مع ا كيخالف الصفر و بي يخالف الصفر. صافي. دوك التمثيل المبياني لهذه الدالة هو عبارة عن المستقيم، عبارة عن المستقيم يمر من جميع النقط ذات الإحداثيات اللي كتكتب بهاد الطريقة اللي كنت ديك النهار قلت لكم عليها بحال ما هكا، اللي كتعني هنا اكس اف دو اكس. بطبيعة الحال بين قوسين مستقيم لا يمر من أصل المعنى. اش قلنا؟ هادشي غنديروه بالفرنسية. La représentation graphique d'une fonction affine est une droite qui ne passe pas par l'origine Donc, pour tracer la droite, de la fonction, il suffit de calculer les coordonnées ou bien les images de deux points دير جوج نقط فقط. صافي. اكزامبل. دونك باش انا عملت الميزان ديال هاد الداله اللي تكلمنا عليه، يخصني على الاقل نحسب الصورات ديال جوج نقط من الداله. وغندير واحد المثال اللي هو
بسيط. تعطوني واحد شوية الوقت. واحد المثال اللي هو بسيط دوكا نديروه وغادي نديرو بالعربية والفرنسية. دوكا غادي نشرح لكم كي تكون اف دالة تألفية معرفة بما يلي: اف دو اكس يساوي واحد على جوج اكس زائد واحد. أعطي أو أرسم التمثيل المبياني للدالة. دونك اش قلنا حنا؟ خصني نحسب جوج صور ديال النقط. انا ناخذهم من عندي بطريقه عشوائيه وفي نفس الوقت تكون بسيطه. غنحسب مثلا صوره صفر واثنان. لنحسب علاش خديت اثنان باش تختزل لي هذا المقام. لنحسب صوره صفر و لنحسب الصورة صفر و اثنان. دوك اف صفر بتساوي واحد على اثنان في صفر زائد واحد غتعطيني واحد. وبالتالي هاد الدالة كدوز من هاد النقطة الإحداثية الدالة اللي هي صفر واحد. غنحسب الصورة ديال اثنان اللي هي واحد على اثنان في اثنان زائد واحد. غنختزل اثنان مع اثنان غتلقى واحد زائد واحد غتعطيني اثنان. وبالتالي أيضا الدالة كدوز بهاد النقطة الإحداثية الدالة اثنان اثنان. إلا رسمت المعلم وخديت هاد النقطة وهاد النقطة في المعلم غنلاقي دوك النقطتين غيعطوني التمثيل المبياني ديال الدالة. دابا غادي ندويو على تحديد ديال كيفية تحديد معامل الموجه. دوك تحديد معامل موجه اللي قلنا قبيله coefficient directeur. calcul de coefficient directeur. Donc pour tout nombre x1 et x2 on a donc العلاقة أو الفورميل ديال تحديد المعامل الموجه اللي قلنا نسميها A كتساوي f de x1 moins f de x2 sur x1 moins x2. صافي. دونك نديرو واحد المثال لتكن f دالة تألفية حيث f اثنان كتساوي اثنان f زيرو خرجت لنا واحد بحال كيما حدد معامل الدالة. déterminer le coefficient directeur de la fonction f. دونك اش قلنا العلاقة شنو هي؟ a كتساوي f de x1 moins f de x2 x1 moins x2. لكن بعض المقررات كنلقى هنا f de xa moins f de xb على xa moins xb راه بحال فقط راه هما غير رموز. دوك حنا غنعتبروا هاد اثنان هي x1 وهاد زيرو هي x2. صافي. دوك هي a كتساوي f de اثنان ناقص f de زيرو على اللي هي x1 اللي هي اثنان ناقص زيرو. دونك a f اثنان شحال هي اثنان
ناقص اف زيرو اللي هي واحد على جوج ناقص زيرو اللي هي جوج. دونك هي جوج ناقص واحد اللي هي واحد على جوج. دونك هذا هو الكوفيسيون ديريكتيف. صافي. دابا تحديد الأورتو عند الأصل. calcul de l'ordonnée à l'origine. دوك الفورميل ديالو غنعطي لكم انا مباشره، مابقاش نزيد لكم، اللي هي بي كتساوي اف دو اكس موان ا اكس. دوك انا غندير مثال مباشره. دوك غادي ندير اكس مثال وغادي نرجع للاولى وغنقول لكم حدوا لي لوريجين. مثلا غناخذوا هذا لدينا صافي، هادي غنحدد بها. دونك غنعطي اشنو رومبلاسينا في بلاصه اكس هو اثنان. دوك بي كتساوي اف اثنان، هاد راه كنا لقيناه سابقا اللي هو واحد على اثنان ناقص واحد على جوج و اكس اللي هي اثنان، وبالتالي غنختزل اثنان مع اثنان غتبقى لي بي هي اف اثنان ناقص واحد. دونك اف اثنان قلنا قبيله هي اف اثنان هي اثنان ناقص واحد. دونك بي كتساوي واحد. دونك الدالة كتكتب بهاد الطريقة اف دو اكس كتساوي قلنا المعامل الموجه اللي هو واحد على جوج اكس زائد واحد، واللي هي الدالة اللي كنت عطيتكم سابقا باش كنا درنا فيها مثال. الى هنا ينتهي الدرس اليوم. كنتمنى من الجميع يكون فهمني، واللي ما فهمنيش يحاول يرسل لي الاسئله ديالو، ومن بعد في انتظار السلسله اللي غنعطيكم ان شاء الله. الى اللقاء.